بسم الله الشمس والقمر والنجم والشجر
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض والحب ذو العصف والريحان فبأي ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ألم يجدك يتيما فآوى والضحى
وأما السائل فلا ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا وأما بنعمة ربك فحدث ووجدك اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك أدرى وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن कैमरा नहीं होगा वो अच्छे मैंने दे के जावे बैग समेत है तो फिर बोलते थले तक إذا सीधा जाएगा दे देंगे ना हाँ ورأيت الناس يدخلون في دين الله मैं कैमरा मंगाया है वो भी ला के देख लो
ورأيت الناس يدخلون في دين फायर लगा के लगाओ पता की नंबर है यार मैंने रेंज नहीं ट्रीट ही ट्रीट إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم